تحت قبة الكونغرس الأمريكي بدأت تنسج أولى خيوط أول نظام دفاع عسكري جوي موحد سيجمع كل القوى الجوية لدول الشرق الأوسط بمواجهة عدو واحد. مشرعو القطبين اللدودين الديمقراطيين والجمهوريين في أمريكا اتفقوا على مشروع قانون هدفه كسر قوة إيران بالشرق الأوسط للأبد عبر دمج الدفاعات الجوية لدول المنطقة للتصدي لطهران وقواتها الجوية والبرية والبحرية. ففي وقت طرح مشرعو أمريكا المشروع تحت عنوان ردع الأعداء وتعزيز الدفاعات، ليتضمن استراتيجية للعمل والتنسيق بين وزارة الدفاع الأمريكية البنتاغون والعراق وإسرائيل والأردن ومصر والسعودية والإمارات. تقارير إسرائيلية خرجت لتشير إلى أولى إرهاصات المشروع بالحديث عن أن المنصة الدفاعية العسكرية الشرق أوسطية الموحدة ضد إيران بدأت بالفعل بعد نشر إسرائيل منظومة رادارية في مناطق بالشرق الأوسط بما فيها الإمارات والبحرين لمواجهة تهديدات إيران الصاروخية وخلق منظومة للإنذار المبكر كخطوة على طريق مقاربة عسكرية كاملة توظف مقدرات دول الشرق الأوسط الجوية والصاروخية لحماية المنطقة من أي هجمات إيرانية محتملة أو تلك التي تنفذها ميليشيات مدعومة من طهران. مشروع الجبهة الأمريكي. ما أن اقترح المشرعون الأمريكيون الجبهة الشرق أوسطية ضد إيران حتى طلبوا من البنتاغون تقديم تقرير مفصل إلى الكونغرس يتضمن استراتيجية تتمحور حول نقاط ثلاث. أولها تقييم لخطر صواريخ الكروز والصواريخ البالستية إضافة للمسيرات الجوية والاعتداءات بالصواريخ سواء من قبل إيران أو الميليشيات التابعة لها. أما ثانيها توصيف دقيق للجهود التي يمكن أن تبذلها دول المنطقة للتنسيق فيما بينها بما يضمن الإنذار المبكر ضد الاعتداءات والتصدي لها، إضافة إلى عرض لأنظمة الدفاع الجوي الحالية الموجودة لدى كل دولة وإمكانية موائمتها للتصدي للاعتداءات. فيما تضمنت النقطة الثالثة شرحا لتأثير دمج تصميم دفاعي جوي وصاروخي بين هذه البلدان ومدى نجاح هذا الدمج المفترض بتحسين فرص التصدي للهجمات. وبحسب أعضاء بالكونغرس الأمريكي فإن دور أمريكا في تفعيل منظومة الدفاع الجوي ضد إيران هو ضمان التنسيق الأمني والتقريب بين حلفائها في الشرق الأوسط وإقناع حتى الدول التي لا تقيم علاقات دبلوماسية مع إسرائيل إن ميليشيات إيران باتت قادرة على تطوير تكتيكاتها وإنتاج أنظمة جديدة قادرة على إحداث أضرار كارثية ضد الأهداف المدنية. كما ستقدم أمريكا بحسب وضعي المشروع الجديد البنية التحتية اللازمة ما يساعد دول الشرق الأوسط على إنجاح مشروع نظام دفاعي جوي وصاروخي موحد يحمي المدنيين والبنى التحتية من الهجمات بالصواريخ، خاصة وأنه بحسب صحيفة وول ستريت جورنال فإن من شأن دمج الدفاعات الجوية لدول الشرق الأوسط أن تحمي عددا من الدول العربية وبينها دول خليجية من هجمات صواريخ كروز والصواريخ البالستية والأنظمة الجوية الأخرى من إيران وأغراض أخرى تنفذها ميليشيات طهران. حلم تل أبيب. يبدو أن حلم إسرائيل بالتحول من دولة عدوة لمحيطها إلى دولة تقدم نفسها كضامن للأمن في المنطقة ضد طموحات إيران التوسعية لم يعد حلما بعيد المنال، بل ربما أقرب للواقع من أي وقت مضى. فما أن قدم مشرعو الكونغرس الأمريكي مشروع جبهة الدفاع الجوي الموحد ضد إيران حتى سربت القناة 12 الإسرائيلية معلومات مفادها أن الجيش الإسرائيلي نشر بالفعل منظومة رادارية في مناطق بالشرق الأوسط بما فيها الإمارات والبحرين لخلق منظومة للإنذار المبكر في مواجهة تهديدات إيران الصاروخية كخطوة متقدمة في مشروع لدمج الدفاعات الجوية لإسرائيل ودول عربية.
حتى أن التقارير الإعلامية الإسرائيلية ذهبت أبعد من هذا، عندما أعلنت أن منظومة الرادار الموحدة بين إسرائيل ودول عربية نجحت في توفير إنذار مبكر قبل أشهر عدة، عندما أطلقت إيران طائرات مسيرة ملغمة باتجاه إسرائيل، إذ تم إسقاط هذه الطائرات فوق العراق قبل وصول أهدافها. وبحسب تقارير إعلامية، فإن مساعي أمريكا لإقامة تحالف أمني يضم إسرائيل وعددا من دول العرب تؤكدها تطورات بينها زيارة أجراها رئيس الوزراء الإسرائيلي نفتالي بنيت إلى الإمارات تلبية لدعوة من رئيسها الشيخ محمد بن زايد، إذ شهد اللقاء طرح ملفات عدة بينها التعاون الأمني والتحدي الإيراني، إضافة إلى الزيارة المرتقبة للرئيس الأمريكي جو بايدن إلى السعودية للقاء ولي العهد السعودي محمد بن سلمان، حيث من المتوقع أن تشمل المحادثات الحرب الروسية الأوكرانية وموقف السعودية منها، والمطالب الأمريكية لزيادة ضخ السعودية للنفط بهدف خفض أسعاره بالأسواق العالمية جراء الضغط على مصادر الطاقة، ومحاولة أوروبا عدم الاعتماد على الغاز والنفط الروسيين. لكن ملفا سيظل هو الأكثر إثارة بحسب تقارير إعلامية، وهو محاولة بايدن بدء خطوات على طريق عقد معاهدة سلام بين إسرائيل والسعودية على شاكلة تلك التي قامت بها الإمارات والبحرين وإسرائيل. وأنت برأيك، هل يجب أن تجتمع دول الشرق الأوسط ضد إيران كعدو لها، أم أنه يجب إبقاء إسرائيل كدولة عدوة ولا يجوز التحالف معها حتى ضد الخطر الإيراني؟